فيديو جديد. اليوم نهار ديال تمارة، نهار ديال les courses، نهار ديال الشقا، نهار ديال النقا. المهم اللي كتشوف معايا هذا الفيديو، نوضي سوسي عليك العكز ونوضي تقداي ونوضي تشقاي على دارك. المهم دابا انايا غادا ندير les courses في ماكسي. يلا معايا نتقداو ونتوانسو. هنايا في كندا ضروري خصك تبقاي واقفة كتسناي حتى يعطيوك ال feu vert باش دوزي. عرفتو هاد الشمس ومازال ما بغاش يشعل ال feu vert، mais الجو الصراحة زوين. يلا et voilà. شوفوا les mouettes. ايش بحال كتحس راسك بحال في صويره. هادشي كاينين بزاف. شوفوا الانواع ديال القرع. انتم كسكسو اتقان كاين في ماكسي، ديرين له 4 دولار. عرفتو الدجاج كيشعكك لكم الشعر، تشعككت. البنات غنوريكم واحد الباطا حلوة، هذيك ديال les Coréens، عرفتي كتكون واعرة. كاينين جوج انواع ديال البطاطا هنايا عندنا. كاينه هذه اللي كتكون orange من الداخل ياكو، وكاينه هاد الحمراء. هذه هي اللي كياكلوا هذوك les Coréens، هي هذه. شفتوها؟ عرفتوا هذه؟ يعني كنت كنعطيها قتله في الوقيته اللي كنت كنتوحم. عرفتي كنت كنديرها في ال air fryer ولا في الفران. عرفتوا مذاقها كيفاش داير؟ داير بحال الشكل ديال البلوط. عرفتوا بنينه هذه احسن من هذيك اللي لها. البرنامج برنامج coréen كنت كنتفرج فيه في نتفليكس. عرفتي اش كانوا كيديروا ليها؟ كانوا كيبقاو يشهيوني فيها، كيبقاو ياكلوا فيها غير هي بحال هكاك شوية وتياكلوا. عرفتوا بنينه ما تشبعوش منها. ودابا الوقيته ديال التفاح، شوفوا شحال الاشكال وديال الانواع ديال التفاح. هاد البنات هاد خيزو قداش، وهاد اللفت ماشي اللفت، هذا سلاوي. شوفوا السلاوي قداش، وهذا اللفت ميمكنش، هادشي كبير بزاف. البنات شوفوا بغرير، لقيت البغرير، تخيلوا، لكن ماشي بحال البغرير ديالنا المغربي. عرفتي شنو؟ la pâtisserie عندهم عيانه ما زويناش. parfois تنتشهى مثلا غير شي كاطو ولا شي حاجة ديال la crème ما كنلقاش صراحة. زعما اللي عنده شي فكرة على فين نقدر نلقى des gâteaux يكونوا زوينين ولا qualité ديالهم زوينة يكتب ليا عافاك، حيتاش vraiment هنايا هادشي لا علاقة. vraiment تيكون حلو بزاف ومصايبين هذيك la crème غير من الزبدة، بحال داكشي ديال السوق ديالنا ديال المغرب حالته vraiment. Pour les burgers كنشري هادو، صراحة واعرين رطبين، عرفتي بحال كتاكلوا شي برجر في الزنقه، surtout الا صايبتوش زوين. Pour les fruits de mer الصراحة كناخذ غير هاد الباكيه هادي، هي اللي كيكون فيها شوية الحوت مجهد. À part ça دوك الباكيات الاخرين تيكون فيهم حوت بارد، راك عارفين، حيت ديال les pâtes الحوت كيكون congelé ما يكونش فيه المذاق زوين بحال فاش كيكون ديال quatre fromages، كاينين ديال les épinards، عرفتو بنانين. فليفله ديالنا اكيد. البنات راه كاينه une partie هنايا كاينه في ماكسي سميتها Joe Fresh، كيديروا les vêtements ديال الوليدات الصغار، même ديال les bébés، filles، garçons. صراحة la qualité ديالهم كتكون زوينه. شنو لقيت؟ هذا صبيبيط ديال l'hiver pour البنتي، صراحة كبير عليها شوية mais pour صراحة pour مع التقيشره تيجيها زوين. هما بداو كيدخلوا الحوايج ديال l'hiver. صراحة دايرين des prix raisonnables هنايا. البنات شوفوا لي شحال صغيرة وصغيره وينو، هادي غير 3 سنين، عرفتوا فنه. Liquidation مثلا بحال هادي الشعر ديال البنيتات ديال تحت كانت دايرة 12 دولار ولا دايرة 7.94، مزيانه صراحة. بحال هادي انا نقدر ناخذها لبنتي. عندهم حتى حوايج pour les femmes et les hommes، مثلا بحال هذا شو زوين pour les femmes voilées، عندهم des ensembles، صراحة كاين اللي يدار. هانتو اختي ديال les hommes. لا coucou les frites كناخد هادو اللي كيكونوا كلاسيك، كتكون هنا مكتوبة extra croustillante، زوين هاد Cavendish، la qualité زوينة ديالو. Pour الحلاوة ديال بنتي انا كنعطيها sirop d'érable في بلاصة العسل، صراحة هذا كيكون naturel 100%، يعني كيكون حلو وما تيكون ما يضرها ما حتى شي حاجة، donc تناخذ هادو. كنحاول maximum صراحة نقص الحلاوة لبنتي، يعني في بلاصة نعطيها الحلاوة ونعطيها شي كنعطيها داكشي اللي تيكون حلو وصحي بحال البنان. الا بغيت مثلا نحلي ليها الشوفان كندير لها بحال هكا هاد sirop d'érable في بلاصة العسل، زعما باش كيدوز ليها، ما باش نعطيها le sucre ما صراحة مازال ما عمرها ما عطيتو ليها. بغيت نوجد كوكيز ولكن مازال ما عرفتش من الشوكولا غادي ناخذ، صراحة ما عرفتش. مازال كاينين هادو mais صغيورين، هادو بحال صديفات صغار، كاينين بزاف ديال الاشكال، الصراحة تتحير باش تاخذ. نشوف هذا، هذا je pense زوين، هذا كبير شوية باش كيجيو في الكوكيز باينين. شكون اللي déjà جرب فيكم هاد les tartelettes aux œufs؟ كيقولوا ليهم nata، هما ديال les Portugais، صراحة واعرين، جربوهم على حسابي، عرفتو بنان ما تشبعوش منهم. بحال هاد الباكيه انا normalement كنت كناخذهم واحد المحل كاين في سان لورون، هادي باكية فيها 6 ديال الحبات، كدار في air fryer كما كتشوفوا ولا كديروها في الفران. والعشاق ديال الزريعه هادي واعرة، كاينه بزاف الاشكال، كاينه originale هاد الخضرة، وكاينه هاد السرقة، ولكن هادي واعرة originale ديال الشناوه je pense، فيها بزاف ديال الاشكال. ها نتوما شوفوا هادي. مثلا ديال كراميل، زريعه حلوه، وهذه حمراء فيها assaisonnement ديال les Chinois، mais الخضرة كتكون originale، ما كتكونش مالحة بزاف وكتكون بنينه. La partie ديال الماعن داروا داكشي ديال نويل. صراحة واعر. شفت الكويسات. شوف هاد les boîtes شحال زوينين، دايرين داكشي ديال الدراري الصغار، داكشي ديال les collations. هذا كناخذو لبنتي صراحة زوين ديال pêche. Je pense هاد المرة ناخذ ليها ديال الطاطا حلوه، حتى هو غادي يكون زوين. زوينين pour les bébés هادو، sont des gaufrettes. كنت خديت لبنتي داك المرة هذا ديال les fruits tropicaux، دابا ناخذ ليها ديال هاد les fruits super fruits ديال les fruits rouges. راه تيكونوا كاتبين l'âge امتى كيبداو ياكلوا. المهم je pense plus de 12 mois. المهم لقيتوني يلاه دخلت دابا، هاتو دخلت عيانه ودخلت directement كنقيس لبنتي داكشي اللي شريتها حيت vraiment زويون. المهم مالكي، المهم خديت لها هاد الصبيبيط finalement، عرفتو فين عجبني جاها زوين. وخديت ليها هاد les bodys ديال تحت، شوم خديت ليها منه جوج. وخديت ليها هاد البيجامه سخيخنه شوية. Voilà، تبان لكم ولا لا؟ Style ديال هالوين في ال rose، عرفتي vraiment زوين. هنايا صافي بدلت حويجاتي وجيت كنشر الحويجات. كنت درت la machine خدمتها قبل ما نخرج باش نجي نلقاها صبنات لي الحويجات وبقى ليا غير نشر. انا ضروري في النهار ديال التقضيه ضروري خصني نجي نمسح الثلاجة بحال هكا مسحه خفيفة ونحيد داكشي مثلا اللي خاسر ولا القراعي الخاويين، وعاد كنستف السلعة ديالي. انا هادشي normalement كنديرو قبل ما نتقضى، ولكن ما بقاش ليا الوقت، داكشي علاش قلت صافي تندخل وندير كلشي في مرة واحدة. ايوا دزت باش ندير العشيوه ديالي. هنا قررت انني ندير des burgers بحال هكا خفافين، واحد الطريقة زوينة ديال الكفتة كنديرها كيجيو فيها des burgers صراحة بنانين احسن من ديال الزنقة. كما كتشوفوا هنا درت كفيته، درت معاها شوية ديال البصله مشلضه، ودرت بيضة كاملة، ودرت la chapelure صافي. وهنا بالنسبة للعطريه كندير مليحة وكندير شوية ديال البزار وكندير تومة غبرة. كما كتشوفوا هنايا عندي تومة غبرة بالمعدنوس عادي، ولا عندكم تومة عادي تقدروا ديروها صافي. ودرت شوية ديال التحميره fumée. انا التحميره fumée في اي حاجة كنديرها vraiment تتبنن صافي. دزت باش نقطع شوية ديال البصله باش نديرها caramélisée بحال هكا مع les burgers. Vraiment حرقاتني في عينيا حيت يلاه جديدة كتكون باقا مجهده. هنايا دزت باش نصايب معكم la sauce fromagère اللي غادي نرافقها مع les burgers ديالي. Vraiment جربوها كتجي بنينه وسهلة الطريقة ديالها. المهم هنا درت la crème fraîche، درت فرماج بحال هكا carré، وهاد العطريه اللي عندي انايا هادي فيها les 3 fromages مع شوية ديال الثومه غبرة. الا ما عندكمش تقدروا ديروا غير شوية ديال الثومه غبرة. المهم ال fromage carré. وهنا درت fromage râpé، كان عندي هاد fromage râpé فيه شوية ديال الموتزاريلا وشوية ديال البارميزان. فيما كنكون في الكوزينة كنطيب ضروري بنتي كتجي تضرب عندي طليله بحال هكا، كنلعب معاها بحال هكا حتى هي شوية تنعطيها وقتها باش حتى هي ما تقنطش. هذه هي la sauce fromagère ديالي، شفتوا كيفاش كتجي معلكه وكتجي بنينه، عرفتوا مع les burgers ما تشبعوش منها. المهم غير جربوها على حسابي. هنايا دزت نصايب les sauces ديال la sauce اللي غادي نرافقها مع البرغر. المهم هنايا درت الكيتشوب، درت معاه المايونيز، ودرت la sauce ديال sriracha، ودرت la sauce barbecue وشوية ديال la moutarde. صافي، هنايا دزت باش نطيب الكفيته ديالي، درت شوية ديال زيت العود ومقله اخرى درت فيها طريف ديال الزبيده فين غادي نسخن داك les burgers ديالي باش ما يبقاوش باردين، و en même temps كيتبنوا وكيشربوا هذيك الزبيده باش كيجيو بنانين. هاد الطريقة ديال الكفتة خاصها ضروري كتبسطيها مزيان بحال هكا باش كتجي مسطه. هاد النوع ديال les burgers كيسميتو smash burger، الا قلبتو عليه في يوتيوب راه كاينين بزاف ديال الطرق. صافي، تنبسطها بحال هكا مزيان، تنديرها على جنب الاول وبعد كنقلبها وكنبسطها وعاد كندير عليها الفرomاج ديالي اللي بغيت. صافي، وهنايا دزت باش نصايب les burgers، درت la sauce اللي صيبت، من بعد درت بصيله اللي caramélisée، وهذا هو الشكل النهائي ديال البرجر ديالي. عرفتي دابا انا تنمونطي في الفيديو وتشهيت حيت vraiment جا بنين وجا رائع. نتمنى تجربوا هذه الطريقة وتعجبكم. وهذا هو الشكل النهائي. هنايا كنت رافقته مع شوية ديال les frites، واخا عارفه les frites راه تقالين بالليل، ولكن vraiment مرة مرة كتشهاو بحال هكا. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم، والى الملتقى في فيديو قادم. Bisous.